Audio Jungle. ماذا حضرت يا وليد؟ وما هي تشكيلتك المثالية يا وليد؟ وكيف ستدبر هذه المباراة يا وليد؟ الله على هذه الصور وهذه الأهازيج وهذه الشعارات، وما أجمل جمهور الوداد في هذه الليلة هنا بالاستاد الأسطوري مركب محمد الخامس. لا صوت يعلو على صوت الوداد ولا مكان شاغر في ملعب مركب محمد الخامس. نتكلم عن ملعب مملوء عن آخره، تقريبا نتكلم عن 45 حتى 50 ألف متفرج من جمهور الوداد الرياضي. دافع وكوية في القاهرة. 4-4-2 بينما لدينا كرة وداد. يا جبران في الاستلام يلعبها طولية في وضعية تسلل إشارة. هنا رفع الراية طبعا بن إبراهيم الحكم الجزائري هو من يقود هذه المواجهة. حسوني اعطى باس، المتابعة بكرة العملود. يا العملود يا العملود، الجعد يطلب الكرة. العملود بحدادية، انطلاقة من مؤيد اللافي، يمشي الليبي والكرة تطول مباشرة إلى ضربة مرمى لفائدة إشارة. تلعب من الجعدي، يرفع الكرة الجعدي والراسية جول. اتسامو حاضر، اتسامو يسجل، وبالتالي هنا استيريا في المدرجات. الوداد لم يتأخر، الوداد لم يتأخر في التسجيل من أول ركنية. جاءت الراسية، مراوغة في عرضية. هنا المترجي يرفع الراسية بعد ذلك، ولكن يحيى جبران مرت جانبية عن المرمى الأنغولية. على الطرف اليمين الحذاري من هذه الكرة. سلام من تسومو عالية جدا. تغير والجعدي ويحيى في الوسط، بينما كرة تسديدة لكن بعيدة كل البعد عن مرمى أحمد رضا التغناوتي في نهاية الأمر. بيدرو ليانو ما يسددش وممتاز أحمد رضا التغناوتي، ممتاز أحمد رضا التغناوتي في أول اختبار. نعم جاء الدعم من هنا أيمن حسوني، كان في تدخل، نعم في تدخل، وبالتالي ضربة حرة لفائدة فريق الوداد. الحسوني وبالراس، والثاني ودادي، الثاني ودادي لك حبي وفؤادي. هذا هو الوداد يا سادة يا كرام. الوداد لما يكون في يومه، الوداد لما يكون مركز، الوداد لما يكون فعال. الثاني لا يتأخر ولا الصوت يعلو على الصوت. أنا كنت أمدح في داري وعمل داري البينية ممتازة، والثالث يا سلام على انطلاقتك، يا سلام على مهارتك، يا سلام على هدفك في ليلة أبدع فيها الوداد. هنا في ليلة تغنى بها الوداد على إيقاعات أهدافه في مرمى بيترو أتلتيكو. جاء دور زهير المترجي بهذه الرقصة وبهذه الطريقة. عرضية ولا زالت صعبة وبعيدة. حسوني لاعب بيدرو فرانسيسكو، بيدرو مرة جانبية، مباشرة إلى ضربة مرمى. جبران يلعب كرة للحسوني، البينية ممتازة، أحلى كرة، واللافي في وضعية التسلل، راية ترفع. سنمشي مرور جميل في عرضية على القائمة الثاني. ضربة جزاء، هذه فيها ضربة جزاء، هذه يعني ما فيهاش نقاش. الدفع كان واضح. ضاعت يا زهير هذه الكرة. هنا كان ممكن التعامل مع هذه الهجمة بشكل أفضل يا زهير. المترجي في بطاقة صفراء، نعم بطاقة صفراء في هذه اللحظات. بيدرو ما يسددش الكرة البينية، لكن هنا حكم على فكرة ضاف دقيقة. ممكن الرابع غير معقول يا العملود، غير معقول. الرابع يضيع في 3-0 وننتظر المزيد خلال دقائق الشوط الثاني.
مشاهدينا الكرام شكرا لكم على المتابعة. تغيير مركز محمد رحيم ليلعب في الجهة اليسرى وأسرير يلعب في المحور إلى جانب اللاعب أشرف داري. واضح من الجهة اليسرى مرفوعة الكرة سان داونز، الكرة الودادية في المرتدة الآن في خطأ وإنذار. تعال وين رايح؟ في إنذار وفي خطأ لفائدة فريق الوداد. تعادل أو انتصار يمكن الرجاء من الصدارة. انطلاقة من الجهة اليمنى لفائدة فريق الوداد الرياضي. العرضية الرابعة لفائدة فريق الوداد الرياضي. نعم، أول كرة في الشوط الثاني، أول فرصة في الشوط الثاني تأتي بالهدف الرابع. يا سادة يا كرام، كرنفال الوداد يتواصل، فيستيفال الأهداف يتواصل. يا وليد يا الرقراقي من ينضم إلى قائمة الهدافين؟ نتابع الجعدي والبقية هنا في فرحة. الحسوني يتجاوب يتفاعل مع الجماهير الودادية بهذه الصورة. الكل ذهب للفريميجا، الكل ذهب للكورفا نورد ليتجاوب ويتفاعل مع أمامية. الضربة الحرة الجانبية مرفوعة يا تقناوتي. خطير، هدف أول لفائدة بيترو أتلتيكو. لا يا تقناوتي، الخروج هنا والتقدير لم يكن جيد، وبالتالي استغلال على نحو أفضل من لاعبي بيترو. هنا بينتو، نعم بيدرو بينتو يقلص الفارق، يسجل هدف. ناحية الجعدي في رحيم على الطرف الايسر البينية في اتجاه بنزا على الطرف الايمن. بيدرو يرفع كرة كان افضل، وصلت لي الجعدي من جديد. الجعدي يا سلام على الخروج بالكرة باللمسة الواحدة. الوداد اداؤه يدرس في هذه اللحظات. هنا اللمسة الواحدة والمترجي البينية ممتازة والخامس عالمي. عالمي هجمة تدرس يا سادة يا كرام. الوداد مدرسة، فنون كروية مع الكتيبة الودادية. هل رأيتم من أين انطلقت الكرة؟ ما هذا الجمال، ما هذه الروعة في الأداء يا الوداد. أي وداد نتابع. تيكي انطلاقة، رحيم يتقدم، رحيم يتوغل، رحيم يفقد توازنه في كرة كان ممكن بكروز أندرسون للعب البديل والعرضية عالية الجميع تمشي لأسرير. كان في صافرة، أكد السيطرة العربية مرة أخرى. تمشي كرة الأمامية راسية، والكرة تتحول بعد ذلك مباشرة للركنية الأنغولية. يقطع الكرة من جديد، ملعوبة عرضية وخطيرة مرة جانبا. كانت هذه الفرصة الأخيرة في المباراة لنادي صفر خطأ، وستأتي الصافرة النهائية فعلا بانتصار فريق الوداد الرياضي 5 أهداف مقابل هدف واحد. انتصار كبير.